السلام عليكم ورحمة الله يجعل وبركاته إخواني تلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية. اليوم إن شاء الله هاد لا فيديو خصصناها لي كيستيون لي بلو فريكون دون ليكزامان ناسيونال في مادة ليكونومي جينيرال. الوغ حاولنا أننا نجمع لكم مجموعة ديال لي كيستيون اللي كتكرر يعني في الامتحانات الوطنية السابقة، يعني باش تاخذوا فكرة على الامتحان الوطني كيفاش كيدوز. الوغ إلا خديتي هاد الأسئلة هادي، اسمعني مزيان، إلا خديتي هاد الأسئلة هادو وراجعتيهم يعني وحاولتي تقلب على الاجوبه ديالهم بشكل يعني بشكل جيد، وتبريباريهم بشكل جيد وتراجعهم بشكل جيد، ان شاء الله كون على يقين انك غتضمن النقطه ديالك في الامتحان الوطني. بالنسبه لماده ليكونومي جينيرال بطبيعه الحال، الور نبداو بهاد لي كيستيون. اول سؤال، دونك غنبداو بهاد لي كيستيون بشكل متسلسل، يعني بشكل مرتب. نبداو بلو مارشي اي سي كومبوزونت. بالنسبه للدوسيي ديال لو مارشي اي سي كومبوزون كيعطيوك ايدونتيفيي لو تيب دو مارشي سولون لوبجي. الور كيما كنعرفوا ان لو مارشي سولون لوبجي كينقسم لاربعه الانواع ديال المارشي. كاين المارشي دي بيان اي سيرفيس، كاين المارشي دو ترافاي، كاين المارشي دو كابيتو، اي كاين لو مارشي دو شانج. كيقول لك مثلا ايدونتيفيي لو تيب دو مارشي سولون لو ريجيم. هنا لي ريجيم دو مارشي اللي عندكم في المقرر، عندكم marché de concurrence pure et parfaite, marché de monopole ديال l'oligopole. عندنا قال لك كاركتيريزي لو مارشي اكس او ماروك، يعطيك واحد لو مارشي مثلا المارشي ديال لوطوموبيل ولا شي حاجه بحال هكا، كيقول لك كاركتيريزي من حيث لوفر ولا دوموند ولو بري. يعني لوفر ديالو كيفاش داير، لا دوموند كيفاش دايره، واش طالعه ولا نازله، ولو بري ديالو. Les agrégats de la comptabilité nationale. بالنسبة les agrégats كيعطيوك كالكولي إليزي لو بي بي، يعني البرودوي انتيريور بروت، الناتج الداخلي الخام، سولون ثلاثة لي زوبتيك. كاين لوبتيك دو لا برودكسيون اللي ممكن نحسبوا فيها البي بي، كنديروا لا فالور اجوتي نزيدوا على لي زامبو نقسموا على لي سوبفونسيون. وكاين لوبتيك ديال لي ديبونس، كنشدوا الكونسوماسيون فينال ونزيدوا عليها اف بي سي اف، ونزيدوا على لي زيكسبورتاسيون نقصوا منها لي زامبورتاسيون. وكاين البي بي سولون لوبتيك ديال الريفوني اللي هي الريمونيراسيون دي سالاريي، نزيدوا عليها ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون، نزيدوا عليها لي زامبو ونقصوا منها لي سوبفونسيون. وعندنا لو ار ان بي دي، يعني الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. هاد الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل كنحسبوا يا اما بالبي بي نزيدوا ولا نقصوا على حساب لوسين، كناخذوا الريفوني نقصوا ولا نزيدوا الريفوني اكستيريور نت، ولا نزيدوا ولا نقصوا ترانسفير اكستيريور نت. ممكن انا نحصلوا على ار ان بي دي لا كونسوماسيون فينال نزيدوا عليها ليبار ناسيونال بروت. كاين عندك ثاني لو طو ديبارني، يعني كنشدوا ليبار ونقسموا على البي بي. لو طو دانفستيسمون كنشدوا الاف بي سي اف ونقسموها على البي بي. الكاباسيتي او بوزوان دو فينانسمون، كناخذوا مثلا في السؤال الاخر اكسبليكي ليفوليسيون دو بي بي او دو ار ان بي دي، يعني التطور ديال البي بي والار ان بي دي واش تزاد ولا نقص. كالكولي اليزي لا فارياسيون دو بي بي. الو الفارياسيون ديال البي بي كيفاش كنحصل عليها؟ كنشد البي بي جديد ونقسم منه البي بي القديم ونقسموا على هذا البي بي القديم. مثلا عندنا البي بي ديال 2020 و2019، كناخذ البي بي ديال 2020 نقسم منه ديال 2019 ونقسموا على البي بي ديال 2019. الو كيعطينا الفارياسيون ديال البي بي هذه كنحسبوها وكنديروا لا ليكتور ديالها، يعني بشحال تزاد ولا بشحال نقص. ندوزو دابا لي ديسفونكسيونمون دي مارشي، الاختلالات اللي كيوقعوا على المستوى ديال على مستوى السوق اللي متعلقين بالانفلاسيون وبالشوماج. كيقول لك كالكولي اليزي لي بي سي اي لو تو دانفلاسيون. الانفلاسيون كما كنعرفوا لها هي لوغمونطاسيون جينيراليزي دورابل اي اوتو اونتروتوني دي بري. كيقول لك مثلا اكسبليكي لو تو دانفلاسيون، يعني اشرح لي لو تو دانفلاسيون، علاش ارتفع وعلاش انخفض. كيقول لك كالكولي اليزي لو تو دو شوماج. التو دو شوماج كما كنعرفوا ان كنشدوا البوبولاسيون اكتيف ونقسموا على البوبولاسيون توتال نضربوها في 100. كيقول لك كالكولي اليزي لو تو داكتيفيتي. تو داكتيفيتي هو البوبولاسيون اكتيف على البوبولاسيون اون اج دو ترافايي. بوبولاسيون اون اج دو ترافايي، البوبولاسيون اون اج دو ترافايي هي الناس اللي عندهم 15 سنه فما فوق. كيقول لك كاركتيريزي اي إلوستري لو شوماج او ماروك، يعني الشوماج في المغرب شنو هما الخصائص ديالو، لي كاركتيرستيك ديالو. انه هو يلتوش لي جون
il survient au milieu urbain يعني كيكون في المجال الحضري ماشي في المجال القروي وكيكون عند لي فام. هادو هما لي كاركتيرستيك ديال الشوماج في المغرب. لا بوليتيك مونيتير ندوزو للبوليتيك مونيتير كيقول لك غولفي اون كومبوزون دو ام 3 لا ماس مونيتير يعني الماس مونيتير راه هي لا كونتيتي ديال لا موني كي سيركول في واحد ليكونومي. M3 qui correspond à M2 plus OPCVM et les instruments du marché monétaire. Qui veut relever une contrepartie de M3. Je n'ai les contreparties. Les contreparties, là, il y a la masse monétaire. Il y a la masse monétaire, là, il y a les sources de la création de monétaire. Au profit des agents non financiers. Il manque les créances nettes sur l'extérieur. Il manque un crédit interne net. Il manque une créance sur l'économie. Relever un objectif final de la politique monétaire. Quel est l'objectif final de la politique monétaire? Là, la stabilité des prix. Relever un objectif intermédiaire de la politique monétaire. Quel est l'objectif intermédiaire? C'est lui qui قودنا باش نحققوا l'objectif final. باش نحققوا l'objectif final, la stabilité des prix, c'est ندوزو par les objectifs intermédiaires. Maintenant, nous sommes le taux directeur, par exemple. Nous sommes le taux d'intérêt, etc. Qui veut relever un instrument une action de la politique monétaire. Il y a les réserves obligatoires, il y a les avances de 7 jours, et il y a le taux directeur, il y a les instruments de la politique monétaire. Nous avons la politique budgétaire. بالنسبة la politique budgétaire, calculer et liser le solde ordinaire. Relever un instrument, une action de la politique budgétaire. Et les instruments de la politique budgétaire, là, moi les impôts, les recettes ou les dépenses. Expliquer l'effet de cette action sur la croissance économique. L'effet de la politique budgétaire, la stimulation de la demande, qu'elle augmenter la demande par l'augmentation des salaires, par l'augmentation de l'investissement. La demande تزاد. وملي كتزاد la demande, إلا كان واحد الركود اقتصادي, le prix كيزاد حتى الشوماج تينقص. Préciser une limite, واحد النقط السلبيه ديال البوليتيك بيدجيتير دو ريلانس. هنا يقدر يكون لي في ديفيكسيون افي بول دوناج. كلكم هادشي كلشي عندكم في المقرر. لي زيشانج اكستيريور. بالنسبه لي زيشانج اكستيريور يقول لك كالكولي ايليزي لو سولد كوميرسيال. سولد كوميرسيال هو لي زيكسبورتاسيون و لي امبورتاسيون. لو تو دو كوفرتور. تو دو كوفرتور هو لي زيكسبورتاسيون نقسموا على لي امبورتاسيون نضربوهم في 100. Le TER, le taux d'ouverture, les WA, les exportations, plus les importations, نقسم على جوج ونقسموا داك الشيء على البي بي ونضربوه في 100. هذا الشيء راه كلشي عندكم في المقرر. Expliquer le solde commercial ou le solde des transactions courantes, expliquer l'évolution du solde commercial et le solde des transactions courantes. هنا كنشوفوا التطور ديالهم واش نقص ولا زاد. Déterminer l'équation de la droite, هنا غندخلوا statistiques, déterminer l'équation de la droite d'ajustement linéaire selon la méthode des moindres carrés, les méthodes développées. Donner la signification de A, calculer la valeur de Y sachant la valeur de X. Alors هادو هما الأسئلة اللي كتكرر بشكل كبير في الامتحان الوطني في مادة ليكونومي جينيرال. حاولوا أنكم تجاوبوا عليهم مسبقا وتحفظوهم باش تمشوا نهار الامتحان الوطني مركزين، باش ما تلقاوش قدامكم واحد الحالة اللي ما عمركم ما شفتوها، باش ما توحلوش. كنتمنى لكم التوفيق. الا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش بارطاجيو افيك فوز امي، ديروا لايك واشتركوا في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.